السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان الكرام الأخوات الكريمات، مرحبا بكم معايا في هذا الشرح اللي إن شاء الله بغيت نوضح فيه خطة عمل اللي يمكن توصلنا لأرباح كبيرة بزاف في ماغنيوس، ولكن هذا الشيء كيحتاج منا أننا نلتزموا مع المشروع ديالنا، لأن بزاف ديال الناس تسجلوا في ماغنيوس وكيتسناو يعني تطيح عليهم الأموال غير هكا، وإنما هنا كاين تسويق ديال الرخص ديال ماغنيوس. وهذا الرخص بمثابة كراء جزء من برنامج ماغنيوس. وهذا البرنامج اللي احنا كان يعني نكريو منه واحد الجزء كيعطينا ارباح من الفوركس اللي كيجنيها البرنامج من الاثنين للجمعة، وكيبدا تعطانا كل سبت هذه الارباح. ولكن هذا الرخص كتعطينا يعني الارباح من التداول اللي كتكون قليله. اذا باش نقدروا نضاعفوا الارباح ديالنا فعندنا فرصه ديال تسويق هذا الرخص للناس اللي باغيين حتى هما يربحوا من التداول ديال البرنامج، ولا بغاو يربحوا حتى من التسويق كذلك. اذا فملي كنبغيو نديروا واحد البروجي في حياتنا ضروري كيخصنا الفكره، ولكن الفكره بوحدها كماغنيوس راه ما يمكنش يعني تنطلق الا حنا ما كانش عندنا واحد الخطه عمل. وحتى الا كانت عندنا خطه عمل راه ما يمكنش نربحوا الا ما قمناش بالعمل المطلوب منا باش نقدروا ننجحوا. لذلك الا كنتوا باغيين تنجحوا في ماغنيوس فراه غادي تنجحوا الا نتوما قمتوا بالعمل اللي مطلوب منكم، وإلا نفذتوا هذه الخطه ديال العمل اللي هي يعني الوسيله اللي يمكن لنا ننجحوا بها. وهذه الخطه عمل هي دو فوا دو، يعني جوج في جوج. جوج في جوج هو تسويق المنتجات، تسويق الرخص ديال ماغنيوس. الا ما كتقومش بالتسويق ديال الرخص ديال ماغنيوس فالارباح اللي غتكون عندك غتكون قليله بزاف، في الوقت اللي يمكن لك في شهرين و3 شهور تجني الالاف ديال الدولارات الا عرفتي كيفاش. ولكن هذا الشيء كيتطلب منا واحد الالتزام، خصنا نلتزموا مع المشروع ديالنا، وكل واحد يبدا معنا هذا المشروع خصو يلتزم حتى هو مع راسو مع المشروع ديالو باش يقدر يعني يربح ارباح كبيره. لذلك فهنا كاينه خطه صغيره براس مال صغير كيمكن لينا نجنيو ارباح كبيره. لذلك فإلا بغيتوا تعرفوا كيفاش غتجنيو ارباح كبيره من ماغنيوس ما تبقاوش تخدموا بطريقه عشوائيه، وما تبقاش غير كتسجل وكتبقى ناعس وكتسنى طيح عليك الاموال من ماغنيوس، ولا تشري رخصه وتبقى ناعس وتسنى هذيك الرخصه غتعطيك ارباح كبيره. عندك فرصه انك تسوق الرخص ديال الشركه اللي هما لو برودوي ديال لا سوسيتي، لان هذه سوسيتي ديال الام ال ام ماشي سوسيتي دانفستيسمون. اذا ملي كندخلوا مع ماغنيوس فاحنا كنشريو الرخصه، وهذه الرخصه اللي كنشريوها اللي هي لو برودوي كيعطينا جزء من الروبو اللي كيدير لنا التداول، وكيعطينا الارباح مره في الاسبوع من السبت للسبت. ولا قمنا بالتسويق ديال هاد الرخص اللي هما لو برودوي لجوج ديال الناس، ف هاد جوج ديال الناس الا بغاو حتى هما ينجحوا خصهم حتى هما يلتزموا معنا باش كل واحد فيهم يسوق لو برودوي لجوج ديال الناس باش كيوليو عندنا 4 الناس في الاسبوع الثاني. يعني دخلتي هاد الاسبوع الاول ديالك حط جوج ديال الناس اللي غادي يعاونوك، اللي غيكون عندهم لوبجيكتيف حتى هما انهم يديروا نفس داكشي اللي درتي، حتى هما يجيبوا جوج ديال الناس. وهاد جوج ديال الناس الا جابوا جوج ديال الناس كيولي عندك في الاسبوع الثالث 8 ديال الناس. يعني كل اسبوع غير كيتقيد الانسان الاسبوع الاول ديالو يحط جوج ديال الناس ديالو، الاسبوع الثالث كل واحد يحط جوج ديال الناس ديالو، في الاسبوع الرابع يوليو عندك 16 ديال الناس، الاسبوع الخامس غيوليو عندك 32 الناس. وهاد الناس كلهم دي بارتنير ديالك، وكلهم شراو الرخصه وسوقوا الرخصه غير لجوج ديال الناس. يعني هذا تسويق، باعوا الرخصه لجوج ديال الناس. ملي كتبيع انت الرخصه لجوج ديال الناس الاولين ديالك كتربح 2.5 في الرخصه ديال 25. ملي هاد جوج ديال الناس ديالك كيبيعوا الرخصه لجوج ديال الناس ديالهم كيوليو عندهم 4 الناس، وكتربح انت $5، وتا هما كيربحوا نفس الشيء اللي ربحتي انت في الاول 2.5. كل واحد ملي كيتسجل كيحط جوج الناس ديالو راه كيربح 2.5. لا جينيراسيون الثانيه كيربح عليها $5، لا جينيراسيون الثالثه كيربح عليها $10، لا جينيراسيون الرابعه كيربح عليها $20.
اذا ملي كنجمعوا الطوطال اللي ربحنا في 4 ديال الاسابيع الاول، في 4 الاسابيع الاولين، كنلقاو روسنا ربحنا 37 دولار فاصله 5. هنا كيمكن لينا نديروا الابجريد، لان 37 دولار كنحيدوا منها 25 كنضيفوها لهاد ال 25 باش كنديروا الابجريد ل 50 دولار. 4 الاسابيع هي شهر، يعني شهر كتربح 37 دولار وكدير الابجريد ل 50 دولار. هاد الناس اللي تسجلوا معك ومع الناس ديالك حتى هما كيتبعوك بنفس الخطه، حتى هما ملي كيوصلوا للاسبوع الرابع ديالهم كيديروا الابجريد ل 50 دولار، الشيء اللي كيخلي هاد الارباح كتعطاك حتى انت، يعني وحتى هما كتعطاهم نفس الارباح، حتى هما كيربحوا نفس الارباح. اذا ملي كدير الابجريد ل 50 دولار كتلقى راسك في الاسبوع السادس ديالك ربحتي هذا المجموع ديال هذا الشيء اللي هو 315 دولار. 315 دولار كتحيد منها 125 دولار، كتحيد منها 75 دولار كتضيفها لهاد ال 50 اللي درتي بها الابجريد في الاول باش كدير الابجريد ل 125 دولار. في هذه الحاله الناس اللي تابعينك حتى هما في ليكيب ديالك ملي كيديروا حتى هما الابجريد من 50 ل 125 كتضاعف الارباح ديالهم من طبيعه الحال في الرخص الاسبوعيه، وكيوليو اي ابجريد كيدار كيطلعوا لك هاد الارباح، يعني كيطلعوا لك الارباح ديال الابجريد ديالهم، وكتوصل في الاسبوع الثامن ل 1280 دولار، وكتلقى هاد الارباح حتى هما طلعوا لك، يعني توصل ل 2500 و 550 دولار في الرخصه ديال 125 في 8 الاسابيع. وفي نفس الوقت هاد الارباح اللي ربحتي هنا كتزيد تاخذ منها 125 دولار، كتكون رابح لانك دخلتي ب 25 دولار فقط. اذا هنا كتاخذ عاوتاني 125 باش كدير الابجريد ل 250 دولار، والناس اللي تابعينك حتى هما كيديروا نفس الخطه، كيتبعوك ب 125 دولار بالابجريد ل 250، وكتلقى راسك في الاسبوع العاشر تضاعفات الارباح ديالك ووصلت ل 25,000 دولار، يعني 25 مليون في الاسبوع العاشر. الاسبوع العاشر هي شهرين وجوج سيمانات. يمكن لكم توصلوا لهذه الارباح الى كل واحد منضبط مع البروجي ديالو والتزم مع البروجي ديالو. كل واحد من الناس ديالك التزم معك بانه يجيب جوج ديال الناس ديالو ويستمر في الابجريد. اذا ملي كتوصل الاسبوع العاشر لهذه الارباح كدير عاوتاني الابجريد، كتضيف 125. هنا راك ربحتي 25,000 دولار، يعني الا خديتي الا درتي حتى الابجريد ل 100 و 200 و 1000 و 2500 دولار و 5000 دولار راك يعني غتكون رابح. اذا هنا في هذا الاسبوع العاشر الا كلكم درتوا عاوتاني الابجريد تضيف غير 250 دولار وكدير الابجريد ل 500 دولار، كتلقى راسك في الاسبوع 12 يعني في 3 شهور وصلتي ل 100 مليون، يعني 100 و 2400 دولار زائد هذا الشيء، يعني تكون وصلتي ل 200 مليون. 200 الى ضفتي هاد الارباح الاخرى اللي غتتبعك بالابجريد كتكون وصلتي ل 204,750 دولار. يعني راه هاد الخطه سهله غير بالالتزام، كل واحد يتسجل وكيلتزم مع صاحبه انه يتسجلوا مع جوج الناس، ودوك جوج الناس حتى هما يلتزموا انهم يجيبوا جوج الناس. كيمكن لكم توصلوا لواحد الارباح اللي كبيره بزاف وفي واحد المده وجيزه ديال 3 شهور. راه عرفتي شنو هي توصل ل 25,000 دولار في 10 ديال الاسابيع. 25,000 دولار راه كيتونجاجاو عليها الناس 25 سنه باش يخلصوا ابارتومون. انت هنا يمكن لك في ماغنوس تربحها في 3 شهور ولا اقل من 3 شهور. اذا نبغيكم تفهموا هاد الخطه، راه هذه خطه ارباح ب 25 دولار مع الابجريد مع الالتزام يوميا ولا كل اسبوع. الى كانوا جوج ديال الناس كل نهار كيمكن توصلوا لهاد الارباح في اقل من هاد الاسابيع، لان هنا درنا جوج الناس في كل اسبوع. اما الا درنا جوج الناس كل نهار راه يمكن لكم توصلوا لواحد الارباح اللي خياليه بزاف غير ب 25 دولار. راه عندكم هنايا واحد الفرصه اللي الا خدمتوا عقلكم والتزمتوا مع نفوسكم والتزمتوا مع الخطه ديالكم، فالثمن ديال غدا كيمكن له يربحكم الملايين. وهذه الخطه حطيتها باش تفهموا بان التماطل والنوم والنعاس
عدم الثقه في المشروع وعدم الثقه في الانفس ديالكم غادي تضيع عليكم الوقت. لذلك فإلا استغليتوا الوقت والتزمتوا مع هذا البروجي ومشيتوا بهذه الخطه جوج في جوج، سواء بشكل يومي او لا بشكل اسبوعي، راه يمكن لكم في 3 شهور توصلوا لواحد الارباح اللي خياليه بزاف. ولكن اهم حاجه هو انكم تلتزموا مع انفسكم وتكونوا باغيين توصلوا لارباح كبيره مع ماغنوس. لذلك فاولا خصكم تعرفوا بانكم هنا كديروا التسويق ديال الرخص ديال ماغنوس اللي كيعطيوكم فرصه انكم تكريو جزء من الروبو اللي غيبدا يعطيكم ارباح اسبوعيه. وحنا الا وصلنا لهاد الارباح في هاد المده كيمكن لنا نشريو داك اللوجيسيال ديال ماغنوس ب 25000 دولار، وهذا اللوجيسيال كيمكن لنا الاليمونطيوه ونوليو بنفوسنا كنربحوا الارباح من التداول الاوتوماتيكي من الفوركس. فالناس اللي خداو اللوجيسيال ب 25000 دولار وحطوا فيه 60000 دولار كيربحوا 7 المليون في السيمانه في التداول. لذلك فعندكم هنا واحد الفرصه مهمه اللي بغيتكم ما تضيعوهاش، وبغيتكم يعني تعطيوها الوقت وتعطيوها العقل ديالكم وتعطيوها الالتزام ديالكم. مده ديال 3 شهور يمكن لك تشري دارك ويمكن لك يعني دير العجب. لذلك فالالتزام انك انت تجيب جوج ديال الناس، وهاد الناس اللي دخلوا معك كل واحد يجيب جوج ديال الناس، وانت تبقى مركز على ان 3 ديال لي جينيراسيون ديالك يكونوا تبناو مزيان، وهذا حتى هو يكون مركز ان 3 ديال لي جينيراسيون ديالو يكونوا تبناو مزيان. وهذا حتى هو كل واحد يبقى ملتزم مع البروجي ديالو على 3 ديال لي جينيراسيون. كل واحد ملي تاكد من 3 ديال لي جينيراسيون ما يطلق من دوك الناس اللي تسجلوا معاه حتى يكونوا حتى هما متاكدين من 3 ديال لي جينيراسيون. ف هذه الخطه يمكن لها تعطيكم ارباح كبيره، ولكن الا قمتوا بالعمل اللي مطلوب منكم، لان العمل اللي مطلوب منك هو انك كتسجل اوتوماتيكمون، كتاكتيفي الرخصه ديالك اوتوماتيكمون، كتبدا تحضر للتداريب يعني لي كونفيرونس اللي كيداروا، تبدا دير الدعوه للناس اللي بغيتيهم يكونوا معاك في هذا البروجي ديالك، تبدا دير لهم لي بريزونطاسيون ولا يحضروا معنا لي بريزونطاسيون اللي كنديروهم اونلاين، وفي نفس الوقت كنديروا معاهم المتابعه باش نتاكدوا من ان كل واحد عنده 3 ديال لي جينيراسيون ديالو مبنيين على اساس. لذلك ملي كل واحد كيكون عنده 3 ديال لي جينيراسيون، فهاد الارباح اللي تكلمنا عليها هنا كيمكن لكم تحصلوا عليها، لان هاد الارباح كيمكن لك تحصل عليها كل نهار، يعني ماشي كتجي كتجمع كامله، وانما هاد كل اسبوع كيطيحوا لك هاد الارباح وكتيريهم، الارباح اللي كيطيحوا كتيريهم، الارباح اللي كيطيحوا كتيريهم. اذا هنا ملي انت كتبدا الارباح اللي كيطيحوا عندك كتيريهم، كتلقى راسك وصلتي لواحد الارباح خياليه. فين ما كتوصل يعني الارباح ديالك لواحد المستوى معين، كدير الابجريد وكتيري واحد الارباح، كدير الابجريد وكتيري واحد الارباح، كتلقى راسك دخلتي ب 25 دولار وتتلقى راسك تيريتي 1200 دولار ولا 2000 ولا 3000 دولار ودرتي الابجريد. لذلك ف الى التزمتوا مع هذه الخطه ديال جوج في جوج، راه يمكن لكم توصلوا لارباح كبيره، وراه ما تحتاجش منكم يعني شي حاجه كبيره. فالناس كيلتزموا مع الباترون ديالهم، تيخدم من الصباح حتى الليل بواحد الاجره محدوده اللي كتخلي حياته كامله كيدور في واحد الحلقه مفرغه، في الوقت اللي عنده واحد البروجي اللي يمكن له يعطيه واحد الارباح كبيره في واحد المده وجيزه. الا التزم معها وبدا كيبني هذه الخطه ديالو بواحد الشكل محكم. لذلك فانا شرحت هذه الخطه، عارف بان بعض الناس ما غيبغيوش يفهموها، ولكن الناس اللي عندهم العقل هما اللي شرحت هذه الخطه لهم، ويمكن لهم يدرسوها وغيعرفوا بانني انا كنهضر على شي حاجه اللي مدروسه ومحسوبه بواحد الشكل دقيق. لذلك نتمنى ان هذه الخطه تكون واضحه لكم، وانكم ما تبقاوش تضيعوا الوقت ديالكم، وما تسناوش ان الارباح تطيح عليكم من السماء يعني هكا من فراغ، وانما الارباح كتجي بالعمل والالتزام مع المشروع ديالنا، ويحضروا يكونوا معك ناس اللي حتى هما نفس الشيء كيلتزموا مع العمل ديالهم. اذا هنا كيمكن لكم تربحوا ارباح كبيره، ولكن
التزموا معنا والتزموا مع المشروع ديالكم. والا ما ربحتوش هاد الارباح ديك الساعه يمكن لكم تلوموني، ولكن الا ما درتوش داكشي اللي عليكم كل واحد يلوم نفسه، لان عندكم هنا واحد المشروع اللي قوي بزاف اللي يمكن له يربحكم واحد الارباح خياليه بزاف. نتمنى لكم يوم سعيد والسلام عليكم.